حصل موقف كده مع حد اعرفه يعني، وجاي اعمل فيديو بقى واتكلم على الصحوبيه والصداقه وقد ايه ان الاصحاب بتوع دلوقتي مش زي بتوع زمان ومش عارف ايه، ودلوقتي الاصحاب فيك بس بتوع زمان كانوا حقيقيين، واللي هو احط الفيديو في الاخر عشان اصلا اوريدي صورت الجزء ده. وبعدين بصيت لنفسي كده وانا بصور قلت ايسر ايه الهطل ده؟ وانت تعرف ايه عن اصحاب زمان واصحاب دلوقتي؟ انت اصلا من امتى كان عندك صاحب بجد؟ الموضوع ده بيوجع الراجل قوي. يمكن انا دايما معتقد ان الراجل من اسهل الناس اللي بيعمل صحوبيه او اللي بيعرف يعمل صحوبيه، بس برضه من اسهل الناس اللي بتتخزوق. يعني ممكن يكون صاحبك من ايام المدرسه وده صاحبك اللي مخزوقك مثلا وانت دلوقتي شحط فاهم، عندك 50 سنه ولسه بتخزوق طازه من صاحبك اللي كان معاك ايام المدرسه. ولما بتكلم على صحوبيه خصوصا ما بين الرجاله، بتكلم على حاجات اساسيه، اللي هو انا مش عايز حد يكون معايا 24 ساعه وعارف عني كل حاجه وعارف عنه كل حاجه، لا، بس يكون موجود لما احتاجه، يسمعني لما اتكلم معاه، خصوصا ان احنا كرجاله ما بنتكلمش على مشاعرنا كتير او ما حدش بيفهمنا، خصوصا لو حد راجل تاني هيحس ان انت لا ما تتكلمش على مشاعر كتير، او انا مش عايز اسمع ده، حاسس يعني فاهم عايز اقول لك ايه الحته دي الرجاله هيفهموها. فاللي هو فانا بتكلم على النوعيه دي من الصحوبيه، اللي هو بس اللي هو يسمعك ويفهمك لو انت عايز تقول له حاجه. وانا دلوقتي كايسر صبري بكامل قوايا العقليه ما بقتش ادور على الصداقه الصراحه، والله ما بقتش ادور على يعني صريح معاك قوي، اللي هو خلاص اللي هو ببقى متوقع ان انت عايز ايه، ها، او هتخزوقني ازاي، او انت ايه الشخصيه اللي فيك او ايه الحاجه اللي فيك اللي هتطلع فيك از فاك. وهرجع اقول يا ريتني انت ليه استثمرت وقت وطاقه ومجهود مع الشخص الغلط. والله العظيم وساعات بحس برضو ده احساسي كايسر، يعني علاقه الصحوبيه بتزعل اكتر من العلاقات اسمها ايه، العلاقات اسمها إيه؟ العاطفيه. والله بحس ان انت مثلا في واحد صاحبك لما عمل موقف او ما كانش معاك في حاجه معينه، بحس ان انت بتتضايق قوي، ان كان نفسي ده يكون معايا، كان نفسي ده يعمل حاجه معينه، كان نفسي ده يكلمني، كان نفسي ده يقول لي حاجه معينه، فاهم عايز اقول لك ايه. وبعدين بحس دلوقتي بشوف ناس كتير من اصحابي وناس اعرفهم، يعني مثلا يكون عيد ميلاد كريستيانو رونالدو يكتب له باراجراف على انستجرام، باراجراف عيد ميلاده ماشي، وهو صاحبك ده لو افتكر عيد ميلادك يقول لك صون طيب. ده كريستيانو رونالدو اهم مني في حياتك، اهم مني ولا اي لعيب كوره ما يعرفكش اصلا، اهم مني ان انت تكتب له الباراجراف ده كله. وبعدين برضو افتكرت واحد صاحبي كان كاتب واحده ممثله كده مش عارف انفلونسر امريكيه حاجه شبه كده، يعني التعليق طلع لي على الانستجرام اتنين مش عارف هتعرفوهم ولا، اسمهم كارلوس وسارة، هم امريكان، هي واحده هي امريكيه وهو ايطالي يعني، وبينزلوا فيديوهات على انستجرام وتيك توك. وكانت كاتبه، انت متخيل بقى البوست، بالله والله العظيم ده حصل، اقسم بالله العظيم ده حصل. فهي كانت كاتبه على الانستجرام ان هي حامل، وده تاني حمل بالنسبه لها لان اول حمل كان مسكارج او اللي هي سقطت في اول حمل، تمام. واحد صاحبي ده باراجراف، والله العظيم انا اصلا ما كنتش متخيل ان هو باراجراف، كاتب باراجراف اللي هو ازاي انت الحمل ده هيظبط ومش عارف. انت مالك ده؟ انت مش بقى ما وقفتش معايا، انت ما وستنيش كده لما كنت مثلا في مشكله او حصل معايا حاجه. علشان كده بقى بصراحه ما بقتش حابب اعمل اي صحوبيه او بقفل قوي، فاهم، او باخد بالي قوي او بحرز قوي، وده ممكن يقفل اي شخص الصراحه. يعني انا مثلا لو حد جاي يتعرف عليا وكل شويه بحذر وكل شويه فاهم اللي هو اتقل بقى من البرو، ما اكيد عشان الخرا اللي كان في حياتي اللي قبلك يا حبيب قلبي، والله العظيم مش عشانك، انت ممكن تكون شخص كويس، بس اللي هو انت فاهم انا شفت كتير، فمش يعني متوقع حاجه شبهها او حاجه اسوأ.